بون علاش بالضبط البراندينغ وشنو هو البراندينغ اكزاكتومون، علاش انا غادي نهضر على البراندينغ لا بليبار ديال الناس عارفينه هو اني كنشد باغ اكزومبل كنشد ان برودوي كنخدم البراند ديالي كنخدم لا مارك ديالي. وعلاش بالضبط دابا نتكلموا على البراندينغ باسكو ولا فريمون ساهل مع سيرتو اون اي كوميرس. البراندينغ اون اي كوميرس ولا ساهل شحال هادي باش تبراندي باغ اكزومبل تخدم على لي كوش ولا تخدم على ان برودوي ولا واحد النيش معين. خاصك فريمون تمشي تدبر على الفورنيسور ولا تدبر على الفابريكون وتسني معاه اوراق وطير ونزل يلا باش دير واحد البراند ديالك وتخدم على توت ان استراتيجي ماركتينغ. داكور. دابا جا الاي كوميرس سهل بزاف. سهل اول حاجه لا كومونيكاسيون سهل بعدا باش تلقى النيش اللي تخدم عليها. سهل انك باش تلقى داك الوينيك برودكت اللي تخدم عليه. سهل لا كومونيكاسيون مع لي سوبلاير باش يخدموا لك لا مارك ديالك. ميم في لا فابريكاسيون شحال هادي كانت باش ديري مارك خاصك فريمون في الاول كان خص يكون الجين ديالك بعدا. داكور. كاع لي مارك في الاولى بداو بالجين ديالهم. بعد في لاشين بدات كتكبر صافي بار لا سويت ولا كيقول لك اودي اطون حنايا غادي نشوفوا دي برودوي كنخدموا على دي برودوي اونيك. داكور. واللي بغى يجي يلصق لا مارك ديالو يلصقها. دونك من هنايا بدا البراندينغ شويه سهل. وخا البراندينغ الناس اللي كانوا فاهمينه في الاي كوميرس هو انه كيكون خدام على ان برودوي كيشوفوا خدم له مزيان صافي كيمشي كيتفاهم مع السوبلاير كيقول له هذا البرودوي هذا بغيت البراند ديالي. دوك كيسكر اللوغو ديالو صافي كيمشي كيقول لك فوالا انا درت براند. الوغ البراند سا مارش با كوم سا كيما انا بيان سور كيما قريناه وكيما خدمناه سواء في الكلاسيك بيزنس. وش بونس الاونلاين بيزنس ولا سي لا ميم شوز باسكو سا ريست توجور لو اي كوميرس ديما كنقولها سا ريست واحد لو تشانل دو ديستريبيسيون ديال لي برودوي. دونك نبداو دابا في لا بريزونطاسيون. دونك هضرنا على سي كوا لو براندينغ. علاش لو براندينغ لو براندينغ عنده بزاف ديال لي زافونتاج عنده كيلكو انكونفينيون. داكور. ولكن فيه بزاف ديال لي زافونتاج. علاش؟ اول حاجه انك tu تيقول لك tu protèges la marque ديالك. حيت داك البرودوي باغ اكزومبل الا خدمتي عليه نتايا راه ماشي اي واحد يجي ويلصق عليه لا مارك ديالك. حيت سي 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 تري ديفيسيل. داكور. باش انه يمشي يكوبي لك لو برودوي ديالك لا مارك ديالك في البرودوي ديالك وانه يمشي يخدم بها. وحاجه تو بروتيج. دوزيامون انك كتخدم على اون استراتيجي ماركتينغ كتخدم اون استراتيجي ماركتينغ سواء انستيتيوشنيل ولا برودوي. في الغالب كتخدم بيان سور على البراند ديالك. ومن بعد نشوفوا بيان سور انه وانتم عارفين لي زيتيديون في الماركتينغ ولا لي بروفيسور عارفين انه كاين لو ماركتينغ استراتيجيك ولو ماركتينغ اوبيراسيونيل. في لو ماركتينغ استراتيجيك كيف كدير كتخدم باغ اكزومبل براند كتخدم عليها سواء اونيك برودوي ولا ملتي برودوي. المهم كتخدم اون كومونيكاسيون على لا مارك ديالك. داكور. يعني ما كتشد باغ اكزومبل انت غادي تمشي تخدم باغ اكزومبل سامسونج كتبيع سامسونج ديستريبيتور ديال سامسونج غتمشي باغ اكزومبل تخدم الماركتينغ عليها. واخا اون جينيرال لي غوند مارك هما اللي كيخدموا عليها. في لا بارتي ديال الاي كوميرس ولا كتبدا انت تخدم الماركتينغ على ان برودوي اللي ماشي ديالك. داكور. يعني يجي اي واحد في التالي يمشي يهزو حتى هو يبيعو ويستافد من داك لا بينيتراسيون اللي درتها انت للمارشي. دونك دو بريف سي بور سا سي دو بريفيرونس ان الواحد يخدم على البراند ديالو. ولكن كيما يقولوا ستيب باي ستيب. ماشي واحد يقول لك فوالا لا من الاول نخدم. لا الواحد يكون عنده واحد دي زاكي في الماركتينغ دي زاكي في الكوميرسيال سواء في الاي كوميرس ولا في البيزنس كلاسيك. داكور. يتعلم عليك البرودوي اللي غادي يخدم عليه. داكور. يتخلم منيش اللي غادي يخدم عليه. ماشي باغ اكزومبل عنده هو سي با 2000 اورو ولا 5000 اورو ولا 10000 اورو يمشي يقول لك فوالا نمشي نخدم براند ونخدم عليها. تخدم انت داك البراند حتى بعدا باش عرفت حتى بعدا البرودوي. راه ما كيجيش هكذا فوالا هذا البرودوي خدام صافي غادي نخدم عليه. Ça marche pas comme ça. يعني كاينه اون استراتيجي اسويف. كاينه اون بلانيفيكاسيون. كاين بعد دي زيفالياسيون اللي باش تعرف انه فريمون واش لا مارك ديالك ولا وكما قلت نتوما هنايا لا نوتور كومون اوغمونتي لا نوتوريتي دو لا مارك. اني كتخدم على نوتوريتي دو لا مارك ديالك. سيرتو انه انا لاحظت انه كنت تكلمت مع لا باج غادي نخدموا على البراندينغ داروا هما كومون اميليوري لا نوتوريتي دو لا مارك. ابو بري سي لا ميم شوز. مي كيما قلت بور اميليوري لا نوتوريتي دو لا مارك خاصها تكون فريمون البراند ديالك. داكور. سينو غادي تخدم على براند وحده اخرى راه
سي با بيان اون جينيرال باسكو واخا تكون ديستريبيتور يقدروا باغ لا سويت يشوفوا ان اوتر ديستريبيتور واخا تكون ساينه معاهم ليكسكلوزيفيتي يطلعوا عليك لي زوبجيكتيف ما تجيبهمش يسنيو مع واحد اخر. وهذه في الغالب هاد الامور كطرا مع لي ديستريبيتور كتلقى باغ اكزومبل ولي مارك حتى حنا كنا طون كو مارك اون فوزي لا ميم شوز يعني باش تعطي حيت لي ديفيرون استراتيجي دو ديستريبيسيون عندنا ليكسكلوزيفيتي عندنا لا سيليكتيفيتي داكور وعندنا لا ديستريبيسيون اماس باغ اكزومبل كوكا ولا عطيها بليزيور ديستريبيتور اونتر باغونتيز جو سي با لو كا باغ اكزومبل بالنسبه للمغرب يعني سي با غراف يعني بالنسبه ليها تعطي لتو الموند سا نامباكت با الاخر لي زوبجيكتيف ديالها باسكو هي كتكلف بالماركتينغ كتكلف بكلشي وبالنسبه ليها سي ان برودوي دو ماس يعني فين انت تخدم ان برودوي دو ماس معليش واخا تعطيه لتو الموند داكور ولكن باغ اكزومبل تشد ان برودوي باغ اكزومبل تمشي جو سي با باغ اكزومبل زاومي ولا جي مثلا فين كانت دخلت المغرب باغ اكزومبل كانوا كيقلبوا على لي ديستريبيتور وكان ديك الساعه تعرفات مزيان بيان سور كتلقى ان ديستريبيتور اللي سنا معاه الاكسكلوزيفيتي داكور ولكن فين كتسني معاك لا مارك الاكسكلوزيفيتي راه كتحط لك دي زوبجيكتيف سكيفي الا ما داوش دوك لي زوبجيكتيف راه في الكونترا سي مونسيوني كو سي تو رياليز با لي زوبجيكتيف ديال كي 1 كي 2 كي 3 كي 4 عادي فهمت الضرب العام سي بون هاد الكونترا ما تبقاش خدامه انت كتكون ديجا نتايا خدمت وتقاتلت باش تخدم لديك البراند كيجي اوتوماتيكمون كيعطيوها لواحد اخر ولا كيديروا سيليكتيف سكيفي كيدو دو ديستريبيتور ولا تخوا ديستريبيتور اون ميم طون دونك ان بو بري هذا هي علاش الاخر و دو فاسون كنحاول ما امكن اني ريزومي قدر الامكان باش باش نطرقوا الاغلبيه ديال لي بوين ديال لا بريزونطاسيون شوف الواحد اللي ما فهم شي حاجه جوست يطاب سيغ جوجل ولا يلموا ميساج نفسرها له. Le comment, alors le comment maintenant, le comment c'est facile. Comment actuellement كيما قلت لكم لا فاسيل انك انت اون فوا كتلقى بعدا داك لو سيكتور اللي كتسمى النيش اللي غتخدم عليه وتلقى البرودكت اللي تخدم عليه لي سوبلاير عطا الله تقول لي تخدم مثلا في كوسميتيك نقول لك فوالا شوف لاشين شوف المغرب شوف تركيا يخدم لك ان برودوي انت كتقاد الديزاين ديالك كتقاد الوراق ديالك المسائل كاملين نطرقوا عليهم با لا سويت وسي بون انت خدام. الوغ نورمالمون اون جي استراتيجيكمون داكور استراتيجيكمون انك كتدخل ولا كتبغي تخدم براند ولا اول حاجه خاصك سكون لابيل الماركت اناليزيس داكور الماركت اناليزيس انك ولا لاناليز سيكتوريال يعني كتشوف انت داك السيكتور هو النيش يعني داك النيش اللي غتخدم عليه واش غادي تخدم على الكوسميتيك تخدم على الكوسميتيك واش تخدم على التكستيل واش تخدم على لي غادجيت ديال التليفونات واش تخدم على لي غادجيت ديال الطوموبيلات يعني هادشي كامل بيان سور خصك تعرفو ولكن قبل ما تقرر خاصك تحط قدامك جميع كاع لي دوني داكور باش تاخذ القرار ديالك يعني ماشي عجبك برودوي عجبك انت صافي دير سا مارش ولا دير فيه البراند يعني خصك دير فريمون واحد لاناليز سيكتوريال باغ اكزومبل هنايا درنا لو فارماسيوتيك لوطوموبيل التوريزم ليتي دي كونساي لوجيستيك ترونسبور داكور دونك انك كتشوف وكتحد دي كريتير داكور لي كريتير كتشوف لي باغيير دونطري للمارشي كتشوف لانفستيسمون انيسيال في كل سيكتور كتشوف لا كونكورونس كي دايره كتشوف لو بوتونسيال دا كونسوماسيون سكي في واش الناس مثلا غادي نعطيو مثال بان برودوي كوسميتيك اونتي اج باغ اكزومبل واش عندهم الشراف بزاف ولا ما عندهمش بزاف واش الشراف ايزون لي موان باش انهم غادي يخلصوا الشراف جو سي با واش مو صحيح ولا ماشي مو صحيح المهم لي جون لي اجي داكور مثلا اللي كيديروا على لي غيد كيبغيو يبقاو ديما شباب واش باغ اكزومبل البوتونسيال دا كونسوماسيون ديال هذا البرودوي في لوروب اللي بليز امبورطون على المغرب حيت علاش المغرب انايا من الوالده وجبد وهي مسكينه فهمت الفولار الجلابه صافي يعني بالنسبه ليها الا بقات كديها فهاد يعني ثقافه اللي جو بونس عند اغلبيه المغاربه واخا بيان سور كاينين المغاربه اللي كتلقى عمرها كبيره وباقا كتبغي تبان زينه باقي كتبغي تلبس مزيان باقي كتبغي يعني تبان يعني بيرسونيلمون ولا بروفيسيونيلمون داكور دونك هذا هو اللي كنقصدوا به البوتونسيال لا كونسوماسيون عاوتاني لاكسي على ديستريبيسيون يعني لاكسي ديال لي كانو ديستريبيسيون في داك الاخر واش فاسيل ني با فاسيل هنا ولا ولي مارش كوميرسيال دونك باغ اكزومبل فارماسيوتيك كتحط باغ اكزومبل كتشوف كاين النيش كاين الميكرو نيش كتحط لي ميكرو نيش هذا غي
اونتر بارونتيز مي كاينين بزاف ديال لي نيتش، كاين بزاف ديال لي ميكرو نيتش. هذا عطيتهم مثال باش انك باغ اكزومبل الفارماسيوتيك كاين الميديكامون كاين لي كومبليمون اليمونتير. باغ اكزومبل هنايا لي باغيير دونتري باش تدخل لهذا الشيء صعيبه. داكور درتها بالاحمر. لانفستيسمون انيسيال كبير، لا كونكورونس على الجهد، البوتونسيال دو لا كونسوماسيون بزاف، لاكتا ديستريبيسيون صعيبه، لي مارش كوميرسيو حتى هما كبارين بزاف. ولكن انت ديجا لي باغيير دونتري طالعين، يعني انت راك ماشي غوش ولا انت جو سي با كاين لابوغاتوار اللي عادي تمشي انت دير له لا كونكورونس باسكو سي فريمون صعيب. بون سوف كاين ان بو لي كومبليمون اليمونتير تقدر تضرب وتخطى، مي سا نومبيش انه في غادي تخدم براند ديالك راه فريمون حتى الانفستيسمون انيسيال راه غادي يكون طالع. دونك ما عادش تجي تقول انا صافي غادي نمشي نخدم مثلا في لي كومبليمون اليمونتير في داكشي ساهل. خصك تعرف هاد لي زانفورماسيون. هنايا عطيتني لوطوموبيل حتى هو لا ميم شوز. غادي نمشيو اللي حنايا على قدنا كوم دي زونتربرونور ياك، ولا دي زيتيديون اللي من بعد ان شاء الله يكون عندنا اكسي لاخر لونتربرونيا. دونك عندنا باغ اكزومبل عندنا هنايا لي ديترجون تكستيل كوسميتيك، هادو لي 3 نيش توالا اي سون صراحه اكسيسيبل. داكور دونك كنشوفوا هنايا لي باغيير دونتري با مال باش تدخل. لانفستيسمون انيسيال يعني ساهل بزاف باش تدخل. لا كونكورونس كاين دي برودوي باغ اكزومبل هنايا دات الميكرونج ديال ليدغاتاسيون، ماكياج، ليكليرسيسمون، لي زويل اسونسيال، لونتي-اج. داكور حنا نركزوا على هاد لونتي-اج باسكو il est ميكرونيكس انتريسون. ولا باغ اكزومبل لا لانجري. لا لانجري باغ اكزومبل فهمت، لا لانجري بالنسبه للنساء ولا بالنسبه للرجال حتى هي باغ اكزومبل من هنايا في تركيا انا كنت شفت هنايا معامل لي بري ديالهم فريمون مزيانين، وباش يصاوب لك لا مارك ديالك حتى هي فريمون سهله. باغ اكزومبل تقول مثلا في التكستيل مثلا باش تجي تخدم جين تجي راه نقول لك جين تجي تخدم عليه يعني فريمون انا بيرسونيلمون يعني كيبان لي فريمون صعيب. يعني كيبان باغ اكزومبل كيبان لي لانجري وحوايج الدراري الصغار كتبان لي ساهله باغ اكزومبل على جين ولا على لي غوب باغ اكزومبل لي غوب دو سواري. حتى لي غوب دو سواري اي سون اكسيسيبل اكتويلمون الصراحه. دونك هذه هي. دونك جيسبر كو الماركت اناليسيس يكون مفهوم. انا كنقول لك داكشي راه غير باختصار. من بعد بيان سور الا بغيتو نطرقوا كل نقطه نهضروا على الديتاي ديالها انا جي با سوسي. الوغ من بعد بون لاناليز بيستيل راكم قريتوها كتشوف لي كريتير ايكونوميك بوليتيك سوسيال تكنولوجيك ايكولوجيك في ديك البلاد اللي تدخل لها. وانا باغ لا سويت هاد الماركت اناليسيس داكور من بعد كنت درت واحد اللايف مع السي محمد التحراس على لو ماركتينغ على الانترناسيونال. داكور يعني دخلنا في لابارتي ديال الكوميرس انترناسيونال وشفنا باغ اكزومبل مثلا كنت شد كنا ميكرونيش هاد لي باغيير دونتري ولا انفستيسمون انيسيال لا كونكورونس وهاد لي كريتير كاملين راه ماشي نفسهم في كل بلاد. يعني كتلقى شي بلاد ساهل لاكسي ليها باغ اكزومبل، كتلقى شي حاجه صعيبه. دونك هادشي الماركت اناليز كيختلف بيان سور على حساب البلاد اللي غادي تدخل لها. هذه سي جوست بوغ. الوغ هنايا لي 5 فورس دو بورتور باش نتكلموا عليها لاناليز صوت حتى هي دو فاسون سي نمشيو ان بو دو براتيك. دونك ان بو دو براتيك هنايا. دونك اول حاجه كديرها داكور انك كتلقى داك لو سيكتور داك النيش اللي غتخدم فيه ولا الميكرو نيش. اول حاجه كدير له ان سيغمونطاسيون. مثلا نيتش باغ اكزومبل ديال هنايا كاين الكوسميتيك مي نقدروا نهضروا باغ اكزومبل على لا لانجري. مثلا مثلا السيكتور ديال لا لانجري باغ اكزومبل لي سيغمونطاسيون كليونتيل. ياك باش ندير لا سيغمونطاسيون كاين اون سيغمونطاسيون كاين دي سيغمونطاسيون فاريابل ديسكريبتيف ولا كومبورتمونتال. انا في الغالب كنخدم لي فاريابل ديموغرافيك ياك يعني الاج السكس ولو ريفوني مرتبط شويه مع لا كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل ياك. انا غادي نشوف اول حاجه غادي نشوف لاج، غادي نقسم السيغمون ديال لاج. باغ اكزومبل عندي لانجري في الغالب غادي يكونوا نساء ياك. غادي نجي نقسم غادي نحط لانجري شكون كيبدا يكونسوميها. تقول لي معليش تقول لي 8 سنين ولا 10 سنين ولا حتى 14 عام كيفاش سي ابارتير من 18 عام. قول 18 عام الفوق دابا شويه الكومبورتمون داشا تبدل شويه في هذا. داكوغ دونك عادي نقسم باغ اكزومبل نقسم من 20
25 ولا من 20 ل 30 باغ اكزومبل، ندير باغ اكزومبل من 20 ل 28 داكور، من 28 ل 35 ياك، ومن 35 باغ اكزومبل ل 40، ومن 40 ل 50 داكور. ويقدروا يكونوا داك الشيء ديال الاخر لا سيغمونطاسيون تقدر تكون مختلفه على شي اللي قلت لكم. من بعد نحط لو سكس، الرجال النساء غادي نخدم انا مع النساء. لو ريفوني غادي نشوف باغ اكزومبل لا كاتيجوري ديال الناس اللي جالسين في الدار. دابا واخا كاينين الناس اللي جالسين في الدار، ولكن الرجال كي يعني كيعطيو فلوس، يعني سكيفيو واخا عندهم لي مويان باش يشريو، سي با مال داكور. دونك انا غادي نشوف باغ اكزومبل كاتيجوري، غادي نشوف الناس باغ اكزومبل الناس مثلا المراه اللي كتشد باغ اكزومبل ما بين 2000 و 5000، المهم موان دو 2000 درهم غادي تمشي تشري داكشي ديال شينوا واخا بون حتى 5000 درهم. عندي 2000 5000 درهم باغ اكزومبل. عندي عاوتاني باغ اكزومبل لي كادر كيشتو باغ اكزومبل تاع 10000. عندي عاوتاني لي كادر سوبيريور باغ اكزومبل من 10000 ل 15000 حتى ل 20000 داكور. عاوتاني نمشي لا سيتوياسيون فاميلي، واش مزوج ولا سيليباتير داكور، باش ما نمشيش ميم فين نخدم لو بلون ماركتينغ ديالي داكور، ونحط نحط فين نجي نخدم نقولوا دي فوالا ها لا سيبل ديالي، فندير السيبلاج. غادي نعرف ما نبقاش نضيع الفلوس نبين لا بوبليسيتي ديالي لي سيليباتير، باسكو لي سيليباتير لا لانجري بالنسبه ليهم سيرتو الا كنت نخدم شي حاجه فهمت واعره، واخا هكذاك لا لانجري ديالهم تري كلاسيك سمعتو فاسون. والنساء راه عارفين هاد الحوايج، يعني المراه سيليباتير بحال المراه مثلا مراه ماريي، فهمت هي سيرتو هاد لي جينيراسيون جداد، يعني في لي جينيراسيون جداد فهمت كتبغي تبان زوينه عندها راجلها فهمتو. وداك الشيء ولينا كنشوف فهمت، لا ولينا كنشوفها ولينا كنشوفها بارتو في لي ماغازان في لي سيت انترنيت. دونك يعني المراه بون في المغرب ولا ابار المغرب كتكونسومي لا لانجري اكثر من السيليباتير. دونك السيليباتير نحيدهم. دونك انا غادي نشد السيغمون ديال لي ماري داكور، ها هي ستيل بعدا الاول لي ماري داكور. غادي نشد سيدي ما بين اثنين، ما بين غادي قلنا درنا بار اج درنا بار روفوني داكور. دابا هنا السيغمونطاسيون يلاه غادي نسيغمونتي داكور، وكل سيغمون بيان سور على حساب لي برودوي اللي انايا غادي نولي غادي نسيب غادي ندير به. باغ اكزومبل غادي نشوف شنو هما لي مارك اللي كاينين، غادي ندير واحد لاناليز كونكورونسيال. باغ اكزومبل في هاد لي تروك هادو كاين باغ اكزومبل كاينه فيكتوريا سيكريت باغ اكزومبل، كاينه بينتي، كاينه ايتام باغ اكزومبل ياك. فين غادي نجي نشوفهم؟ غادي نشوف البوزيسيونمون ديالهم داكور. بينتي ما غالياش بزاف، ايتام شويه، فيكتوريا سيكريت غاليه داكور. انا بيان سور ما غاديش نمشي لفيكتوريا سيكريت، ما غاديش نمشي لايتام داكور، ولكن غادي نحاول نحط ان برودوي اللي يكون اللي باغ اكزومبل غادي نقول نخدم البرودوي ديالي، غادي نخدم على ان برودوي كي كوت بون ا بارتير باغ اكزومبل من 300 درهم باغ اكزومبل، ولا من 250 درهم، حيت الا هبطنا لتحت غادي نتلاقى مع لي برودوي دو ماس. حيت لي برودوي دو ماس سيرتو ان انفستيسمون، الا ما عندكش انفستيسمون كبير انت غروسيس غادي تجيب من الشينوا 100000 حبه وتبيعها وتربح فيها درهم في الحبه. الا كنت يعني كتفكر دون مانيير ستارت اب داكور، دون مانيير يعني دون اونتربري اللي خصو يربح لو ماكسيموم، غتحاول يعني انك تغاردي دي مارش بلوز انتريسون. يعني فوق ما كانت لا مارش بلوز انتريسون داكور، يعني البري نتايا خاصك فريمون تطلع في السيغمون، يعني ما تمشيش داك السيغمون ديال الماس. باغ اكزومبل في السيغمون ديال لاج ما بين 20 عام 35 عام باغ اكزومبل في المغرب لقيناه في 10 المليون ديال النساء ياك، وما بين ما بين باغ اكزومبل ما بين 25 35 باغ اكزومبل سي با في باغ اكزومبل حتى هو شي 8 المليون ياك. ونمشي عاوتاني السيغمون ديال السوسيو بروفيسيونيل ولا باغ ريفوني، نشوف السيغمون دو ماس، ديما السيغمون دو ماس كيكون فيه بزاف، وشحال ما طلعت الفوق شحال ما كيلقى داكشي قليل، داك بحال اللي وكيتسمى ان ماركتينغ دو نيش داكور. دونك انا بالنسبه ليا ما ندحش مع الناس اللي تحت داكور، نحاول نحط ان برودوي ان بو يعني في لا فالور بيرسيبتيبل، يكون ان برودوي يكون شويه لوكس داكور، يكون زويون داكور. ولكن سا نومباش انه يعني ديما حيت بزاف الناس كيقول لك اودي لا الا درنا لوكس سا فو دير انه سا كوت بلو شير، كنقول لهم لا دون سو كا
شنو عندك؟ حيت ديما كتلعب على لا فالور بيرسيبتيبل ديال لو كليون، انه لو كليون شنو غادي يشوف. باغ اكزومبل انا هاد الماوس هادي باغ اكزومبل مقيومه عليا انا في لا برودكسيون ديالها، سي مقيومه عليا 5 دولار، انايا لا فالور نقول للكليان باغ اكزومبل داك لو بري بسيكولوجيك، داكور، شحال تعطيك لو بري بسيكولوجيك، يقول لك هذه زوينه وداك الشيء باغ اكزومبل هذه نقدر نخلص فيها باغ اكزومبل انايا 25 دولار. الوغ هنا كتلعب ديما على لا فالور بيرسيبتيف، يعني خصك تعطي ان برودوي. يعني الا هضرنا على لو كا ديال لا لانجري، غادي تمشي لان برودوي اللي يكون فريمون مزيان، يكون ماشي تاع ان برودوي كتخدمو ب 3 دولار ولا 2 دولار ما فيه ما يتشاف، ودير دي فوتو واعرين. دو فاسون كاين بزاف. انا بالنسبه ليا يعني لا يعني بالنسبه لا لانجري كاين ناس باغ اكزومبل كيقول لك اودي فوالا لا لانجري سكي في تو دوا مونطري. فهمت؟ مرا تكون لابسه مثلا 2 بياس ولا 3 بياس ولا بيجامات ولا، كيقول لك فوالا راه حرام وداك الشيء. انا بالنسبه لي وي جو ريسبكت، بالنسبه لي انا ما نديرهمش. مي دابا كاين دي تروك اللي فريمون انا عجبوني. هو باغ اكزومبل لا لانجري مصوره غير مصوره محطوطه باغ اكزومبل فوتوشوب، محطوطه باغ اكزومبل فوق دوك شو يقولوا ان ريال بلون يكون فريمون زويون، ما دايرين لا بنت لا والو. اصلا انت بالنسبه للفيسبوك ادز كتلقى مشاكل باش دوز انه بتدوز لك تصاور. دونك ميم يعني الناس اللي اونتر بارونتيز يقول لك ودي لا راك كتنشر لنا الفاحشه، كنقول لهم نو، كنقول لهم لا. سكي في ميم لو سيت ديالك، كنشد دي سيت باغ اكزومبل هنا في تركيا ما دايرينش، ما كايناش كاع عمرها داكور، كيكون فريمون ان برودوي كيكون باين مزيان. ولكن كما قلت لك ماشي حتى التصويره تكون واعره وفين توصل انت كتبيع باغ اكزومبل 300 درهم، وفين توصل السلعه توصل بتيكيه. راك عارف دوك ميم لي زيتيكات داكور، ديك التيكيه اللي كيكون فيها لي زانفورماسيون اللي كتكون في اللي كتكون في البرودوي كيلكو سوا، يعني لانجري يعني من الحاجه الصغيره حتى لي بيجاما. راه حتى هذيك اللي تري امبورطون كتدخل. باغ اكزومبل مون دو فاسون جي با لو طون مي نوريكم باغ اكزومبل دي لا لانجري اللي فيها اللي رخيصه، كتلقى التيكت ديالها داكشي فريمون عيان. كتلقى عاوتاني باغ تمشي لفيكتوريا سيكريت تلقى التيكات، التيكيه واعره داكور. دونك حتى هاد الديتاي هذا يجو ان رول تري امبورطون. مي دو توت فاسون انت والبوزيسيونمون ديالك قلنا بعدا. انا بالنسبه ليا كيعجبني اني نسيبلي شويه الفوق. علاش؟ باسكو كاين تما بلوس دو مارج وما كتكونش لا كونكورونس بزاف. مي انا بيان سور كل واحد سا برودوي ديالو، اون فوا دير السيغمونطاسيون ديالك داكور، تشوف لا سيبل كي تو كونفيان داكور. ديك لا سيبل اللي ما تلقاش عندها بيان سور كاين بزاف ديال لي كريتير ديال النجاح ديالها، ما يكونش على كونكورونس بزاف، يكون باقي فيها لي مارج، انه يكون لاكسي ليها لاكسي البرودوي يكون بلي فاسيل. من بعد كدير البوزيسيونمون ديالك. مثلا كتقول انا ندير ان بوزيسيونمون خويا يكون حيت كاين لو كوست اللي هو لو برودوي دو ماس. يعني في اي حاجه كنلقاو لو كوست، لي فول لو كوست، لي برودوي التليفون ديال لو كوست، ستيلو ديال لو كوست داكور. كنلقى عاوتاني ميديوم، كنلقى شي حاجه بريميوم داكور. انا نقول انايا باغ اكزومبل انايا هنايا داكور نحاول نخدم على شي حاجه تكون بريميوم. علاش؟ باغ اكزومبل لا برودكسيون هنايا باغ اكزومبل في تركيا مزيانه، و لو مينيموم ام او كيو مينيموم اوف كونتيتي ديال لا كوموند ديال البراندينغ صغيره. حيت باغ اكزومبل واحد كيقول لك انا باش ندير البراند اخويا خاصك تكوموندي 100000 حبه، كاين اللي يقول لك لا غير 1000 حبه. ودابا في الغالب الصراحه ولاو تري فليكسيبل، يقدر يصاوب لك براند ديالك. هذا في كنهضر بيان سور. عطينا مثال ديال لانجيري، حيت علاش لا ديرنيير فوا في لي ديرنيي لايف كنا تكلمنا على الكوسميتيك داكور. كانوا الناس اللي قال لك ودي فوالا كنت تكلمنا على لانجري، نقول لهم فوالا سيرتو بالنسبه للنساء. غير شنو هي انايا الصراحه يعني نصيحه واخا الواحد يشوفني اني فهمتني كيقولها خلفي ولا متخلف ولا شي حاجه بحال هكذا، رجعي ولا شي حاجه، كنقول انه حنا كنبقاو مسلمين. سمعت ديك القضيه لا وما فيها باس وما عليش، المهم راه البيع وندخلوا الفلوس في الدين وداك. حيت طرحوا لي صراحه بزاف ديال لي كيسيون في هذه القضيه. كنقول لهم انا ماشي شيخ ماشي عالم، ولكن نقول لكم حاجه وحده. راه كنقول ديك الناس كيجي كيقول لك ولا وما تدخلش الفلوس في البيزنس وداك الشيء. كنقول لهم شوف الله يرحم الوالدين، انا بالنسبه ليا داكور باغ برانسيب وباغ دين، عجبك الحال ولا ما عجبكش
je m'en fous carrément de tes jugements. D'accord. Et de toute façon ما سمعت كنقول له ما انت قريتي قدي ما انت عندك اكسبيريونس قدي يعني ما غاديش تجي تقول لك كنقول لك انه الفلوس الا كتب لك ربي واحد الرزق راه كتبو لك. داكور. مي لا فاصون انك كيفاش غادي توصل له تما كتختلف. داك الشيء علاش انا كنقول بالنسبه حيت الصراحه طرحت هذا الشيء بالضبط حيت بزاف خلق لي بزاف ديال لي ديبا خلق لي بزاف ديال لي ديبا ونقول لك نيشان دو توت فاسون تقدر تخدم في الاخر ولكن سا نوباش الواحد عاوتاني سمعت حرام حلال الواحد يدي زعما ديك القضيه ديال ديك الافكار ديال لي زاريفيست ديال الناس اللي راكم عارفين شنو هما لي زاريفيست الافكار ديال لي زاريفيست ديال ودي لا ومعليش واخا مبين مرا عريانه باغي نبيع. اخويا شنو انت منين فين شفت هاد الصوالح هاد دو فاسون هادي كانت غير اونتر بارونتيز باش اني هاد لي دابا نسدوهم. دونك كيما قلنا كدير سيغمونطاسيون كدير سيبلاج كدير بوزيسيونمون داكور. دونك باغ لا سويت كتختار ان بوزيسيونمون كيما قلت انا بالنسبه للبوزيسيونمون اللي عزيز عليا هو بوزيسيونمون بريميوم يعني شي حاجه واعره يعني في غادي ندير البوزيسيونمون ديالي سوي سور سيرتا انه لي كات بي اللي قريتوهم انهم يسويب هاد البوزيسيونمون داكور. حيت ما يمكنش انت باغ اكزومبل نتايا خدام ديما نبقاو فرانجي مثلا خدام على ان برودوي مثلا بيجامه انت كتبيعها 300 ولا 400 درهم ولا 500 درهم كاع داكور. نتايا لا مارك ديالك سمحوا لي ماشي باغ اكزومبل نتايا لا مارك ماشي نتايا باغ اكزومبل لا مارك ديالك. Je pense que j'ai un petit souci, mais c'est pas grave. دونك ماشي انت عندك ماشي انت خدام على ان بوزيسيون بريميوم مثلا كتبيع مثلا بيجامات شي حاجه بحال ديال باغ اكزومبل بارونتيز فيكتوريا سوكريت وتجي نتايا ودان سولكو تحط بيجامه باغ اكزومبل 50 درهم ولا ب 100 درهم راك كدير ان شامبولمون لا استراتيجي ديالك راك كتخلط راك كترون داكور. دونك فو ميو انه الواحد انه اون فوا اختاريت ان بوزيسيونمون لا مارك ديالي نبقى في داك البوزيسيونمون ما نرونش حيت بارفوا اش كيوقع لي كنبقى ندير ان برودوي غالي او شويه ان برودوي رخيص الناس كيبقى عندهم داك لو بوزيسيونمون هو داك لونكراج اللي كيبقى عند الكليان ديالك مثلا كيشوف ان برودوي باغ اكزومبل شوف مثلا انت مثلا فيكتوريا سيكريت باغ اكزومبل دير ان برودوي ديال سي با بيجاما ولا دو بياس باغ اكزومبل ديرهم مثلا ب 150 درهم من الاول غادي يقول لك بنادم اطون هذه راه سي دو لا كوبي باسكو سا مارش با مع البوزيسيونمون ديالهم وبيان سور كنت انت بوزيسيونمون لو كوست كتبقى في اللو كوست ديالك داكور. دونك نمشيو قلنا لا سيغمونطاسيون درنا عليها بيان سور كتشوف هنايا هذه كنا درنا حتى سيغمونطاسيون جيوغرافيك اللي تري امبورطون يعني فين نتايا باغي تبيع واكطوالمون مع الاي كوميرس الصراحه سهلات مع شحال هذه كتقول لواحد باش يوصل ليتاب ديال ليكسبور كيكون فريمون داز سمعت طاحن في المارشي وخدم فيه مزيان يلا وكيخدم يخدم يلا كيفوت ليكسبور داكور. دونك مي دابا اكطوالمون دير براند ديالك باغ اكزومبل كوسميتيك انا كنت خدمت على براند كوسميتيك في المغرب سمعت سهله مالا كتخدم برودوي كيتخدم ب 15 درهم 20 درهم حتى 50 درهم حتى 100 درهم داكور كتخدم عليه غدا راك كتبيعو في ميريكان في امازون اف بي غدا راك كتبيعو في فرنسا مع كدير وير هاوس كتصيفط لهم ولا كتبيع باغ اكزومبل في دول الخليج ولا دونك ولا داكشي فريمون ولا ساهل لواحد الدرجه تسول انا بيرسونيل تسولني غير هذه 5 سنين ما كنتش عارف انا هاد المسائل هذه داكور. دونك كيما قلنا كيتبدل سيغمونطاسيون لا سيغمونطاسيون ديموغرافيك حنا كنا هضرنا في هذا ليكزومبل اللي كنت عطيتو بداك لو برودوي ديال لو برودوي كوسميتيك الوغ بوتونسياليمون لي مارج لا كونكورونس لا كو داكيزيسيون باغ اكزومبل اج فام هنا كنت اختاريت لي فام هنايا تاك دونك كنت اختاريت باغ اكزومبل انا اختاريت بالنسبه ليا كنت اختاريت هذا السيغمون وكنت اختاريت عاوتاني بالنسبه للغوفوني حيت قلت لك كاين تقدر المراه اللي راجلها لاباس عليه يعني تقدر تشري ان برودوي اللي داكور. دونك كنت درت هنايا
هنا كنت درت البوتونسيال كاين، المهم باش ندخلوا في الديتاي، كاين ان بوتونسيال ابسولو، كاين البوتونسيال ريلاتيف. دونك هذا السيبلاج داكور. دونك السيبلاج هنايا فوالا، قلت انا جي شوازي عندي ان بوتونسيال هيومان ديال 15 مليون داكور. هذا البوتونسيال ابسولو داكور اللي اي وحده تقدر تيتيليزي البرودوي ديالي. ولكن ça n'empêche سمعت ça n'empêche انه ça n'empêche باغ اكزومبل عندي اللي يقدروا يشريو البرودوي ديالي غير 10 المليون ولا. دونك هذاك كنسميه ان بوتونسيال ريلاتيف. الوغ لاج كيما قلنا انا غادي نخدم على ان برودوي اونتي اجينغ، غادي نخدم على 45 65. ما يمكنش نخدم على 25 عام 22 عام حتى 30 عام. باقي الحنيكات مجبدين وباقي كتلقاها بوغوصا وداك الشيء. دونك ما كتقلبش انها تبان صغيره. حنا 45 65 عام سيرتو كتجي مع لا بيريود ديال المينوبوز، المراه كتفقد واحد شويه ان بو دو كونفيونس، كتفقد واحد شويه لا كونفيونس في لو كور ديالها، في لو فيزاج ديالها. دونك كتحاول ما امكن انها تخدم هذا لو برودوي هذا، انها دير شي حاجه اللي تبينها صغيره. D'accord, donc positionnement. Donc, كيما قلنا positionnement la qualité en positionnement premium, la qualité تاعي خصها تكون premium. le prix bien sûr حتى هو، le packaging حتى هو خصو يكون ان باكاجين زوين. مثلا هنايا فين جبنا مثلا لي je sais pas par exemple le package مثلا le packaging كيما قال لي الدراري نبدلو ان بو شويه، ما نبقاوش في الكوسميتيك. مثلا باكاجين ديال سميتو ديال لا لانجري ديال باغ اكزومبل ديال بيجاما ولا دو بيس ولا شي حاجه. مثلا كاين تمشي تشري باغ اكزومبل من فيكتوريا سيكريت، كيعطيك ان باكاجين زوين مقاد. سمعت يعني حتى الا شريتي حاجه ب 800 درهم ولا 900 درهم سافو لا بين حيت علاش باكاجين زوين وداك الشيء. اما باغ اكزومبل شي حاجه دو ماس ديال 50 درهم 100 درهم فكتباع في ميكات، كتجي في الشينوا. يعني كتحاول انت كما قلتي الا اختاريت شي حاجه بريميوم، حاول دير كلشي بريميوم. حتى ليدونتيتي فيزيوال ديالك بيان سور، لي كانو ديستريبيسيون حتى هما ما يمكنش انك باغ اكزومبل تبيع شي حاجه ب 500 درهم 600 درهم غتمشي تحطها عند جو سي با مثلا السويق هاد الحومه ولا واحد كيبيع بيجامه تقول لها تبيع عنده. ما يمكنش تبيع حيت غتخسر غير ليماج دو مارك ديالك، غادي تخسرها. باسكو البوزيسيونمون خاص يتبع ديما الكانال ديستريبيسيون، خصو ديما يتبع البوزيسيونمون ديالك حتى لا كومونيكاسيون بيان سور. الوغ لي 4 بي قلنا لا كاينه لي 4 بي، قلنا ان كلشي كيتبع بيان سور كيتبع سميتو ولا التراجم. لي 4 بي كيتبع ديما كيتبعوا البوزيسيونمون ديالك. يعني البرودوي هنايا لو برودوي ديالك باغ اكزومبل هنايا كما قلنا كنا عطينا ديال الاونتياج. كما قلنا لو برودوي ديالك راه فريمون خاص يكون مزيان بليزيور كريتير من لا غام لا كاليتي ديزاين السيكل دو في. دونك هي باغ اكزومبل شوف هذه باغ اكزومبل هذه زوينه، سي با كاتبه لا سوري، ما كاتبه لا سوري. هاد الكولاجين باغ اكزومبل هذه زوينه. عندنا عاوتاني هذه ديال الكافيار اللي ولات اون توندونس انه كيديروا ان برودوي كافيار هو اونتي اجينغ حتى هذا باغ اكزومبل هذا زويون. واخا ما بحال هاد التوشيات راه كتلقاهم باغ فلاشين ولا كتشريهم بالكرو، كتشريهم ب 5 دولار حتى 15 دولار، مي كتبيعهم مزيان عاوتاني سيرتو في الاي كوميرس. كاين عاوتاني لا كولاجين حتى هي اون توندونس دابا ديال الطلب. كاين عاوتاني باغ اكزومبل هادي كوجيبيري. سينو كاين عاوتاني بحال هادو اللي الواحد صراحه ما يستعملهمش. باغ اكزومبل كاين هاد فيتامين سي اللي مثلا في المغرب كاع لي اي كوميرسون لا بليبار ديالهم خدامين بها، كتباع شي 20 درهم ولا 25 درهم وهما كيبيعوها. كيبيعها ب 100 درهم، كيبيع 90 درهم، مي كتلقاها باغ اكزومبل كتلقاها بارتو. سمعت يعني ما يمكنش انت تقول لي غتخدم على ان باكاجين بحال هذا، انت كتبيدي شي حاجه بريميوم تخدم بحال هكذا. بيان سور تخدم بريميوم، تخدم على حاجه بحال هكذا وبحال هكذا. ولافونتاج ديال اكطويلمون في 2020 ميم لو باكاجين بريميوم سا كوت با شير بحال اللي كان من قبل. ولا باغ اكزومبل هذا ديال الكولاجين، هذا ديال الحلزون، هذا التوشيه بحال هكذا سي با جو تروف كو سي با. مثلا تجي هذا تحطو 800 درهم شكون غادي يشريه لك؟ دون لو بري عاوتاني لو بري كاين بليزيور بوليتيك باش كاينه بوليتيك دي كريماج، كاين لي بوليتيك دالينيومون. وفي الغالب
في الغالب انك باش دير الثمن ديالك عندك يا اما تالين داكوغ تالين كتشوف الكونكورون ديالك شنو داير. الا كنتو بيان سور الا كنت تدخل على ان برودوي كاين عند تو الموند كتشوف الكليان شنو داير، سواء كتنقص عليه سواء كدير نفس الثمن ديالو، سواء انك سميتها لا مانيير القديمه انك كتشد البرودوي داكوغ وكتحطو عندك داكوغ، كتشوف شحال تقام لك، كتزيد عليه لي كو فيكس لي كو فاريابل، كتزيد عليه داكشي كلشي ديال اللي كضرب حساب ديال الياس ودوك المشاكل كاملين لي شارج ديالك، وكتزيد لا مارج ديالك وكتبيع داكوغ. الوغ دونك انا ما كنصحكمش بهذا الشيء، كنقول لك انك تبع، انك تشوف لو بوزيسيونمون ديالك. حطيت ان بوزيسيونمون اللي هو سوا ديزون لوكس واحد شويه، واخا لوكس كنقول ديما خدم على لا فالور بيرسيبتيف ديال الكليون ديالك، خدمتو شويه دونك اوتوماتيكمون غادي دير ان بري اللي طالع. وما تقوليش انك ما غادي سي سيغ انك الا خدمت بهذا الشيء غادي تبيع. تقول لي شكون غادي دير كريم باغ اكزومبل 100 درهم، راه قبيله دزنا على واحد الاخر ما هضرتش عليها، لا بري ريستين كريم اونتي اجينغ اللي كدير 1000 يورو. يلا انت تصور انه كاينين الكليون ديالها الناس كيشريوها بيان سور داكوغ. كريم اونتي اج ديال 1000 يورو فريمون هي سي في باغ اكزومبل. بالنسبه لي انايا اللي مثلا نمشي لونتوغاج ديالي ديال شحال هادي باغ نقول لهم كريم اونتي اج ديال 1000 درهم، يقول لك واش تحمق ولا؟ يقول لك حنايا كنديروا دي كريم ديال الطرد ديال نرطبوا البشره غير باغ اكزومبل 50 درهم ولا 40 درهم كاينين. مي سا نوبيش وكما قلت لك عاوتاني لا كومونيكاسيون كتبعها. من بعد نهضروا على ابوبخي لي لاندينغ بيج اللي هي اللي كنشوف انا بالنسبه لواحد براند من احسن حاجه كيدير لاندينغ بيج ديالو، ما كيخدمش على ان ستور عادي داكوغ. دونك هنا كاين بليزيور بوليتيك، كاين لو كاين بوليتيك دي كريماج بينيتراسيون دالينيومون، والبري بسيكولوجيك اللي تري امبورطون كما قلنا، هي ديك مرتبط بزاف بلا فالور بيرسبكتيف. مثلا كاين ان برودوي تشد ما حداياش انا دي برودوي ديال لي كريم باغ تشد كريم، كتشوف الناس مثلا فيها تخدم الباكاجين ديالك، كتقول نتوما في التصوير واخا ما تخدموش، كتقول لهم شحال تقدروا مثلا تعطيو في هذا، كيقول لك باغ اكزومبل يقول لك مثلا 300 درهم 400 درهم، ولكن ما ديرش بحال هذاك اللي كيمشي يدير ليتود دو مارشي، كيمشي عند بنات حومته هو فهمت ساكن في حي شعبي، وكيمشي عند بنات حومته يقول لهم هو باغي يخدم على برودوي بريميوم. لا، خصك تشوف لا سيبل ديالك اللي انت سيبليتها هي اللي تاخذ الراي ديالها، حيت تمشي عند اي وحده مسكينه كتخلص بون ماشي مسكينه كتخلص 4000 ولا 5000 درهم. جو سي با سي شنو يمكن مشى لا رجعات داكوغ. كتمشي باغ اكزومبل عند بون ماشي مسكين اونتر بارونتيز سمحوا لي على لو تيرم هذا، ملي كتمشي باغ اكزومبل عند وحده الا كتقاتل باغ اكزومبل مع الوقت وتقول لها تشري برودوي ب 1000 درهم ولا 600 درهم، تقول لك واش تحمق ولا 600 درهم 1000 درهم ولا راه القفه ديال الشهر كامل. الوغ لا، خصك تمشي فين دير ليتود ديالك، خصك تمشي عند ديك لا سيبل ديالك اللي انت باغ اكزومبل سيبليت ناس كيتخلصوا اكثر من 10000 درهم، خاصك تشوف ناس ديال 10000 درهم كيفاش يشوفوا البرودوي ديالك، حيت هما ils ont l'habitude d'accord de payer ce genre de produit. ولا ميم شوز بالنسبه للانجري، بالنسبه للانجري تمشي باغ اكزومبل عند وحده اللي ما عارفاش تقول لها فيكتوريا سكريت، لا تقول لها سي با ايطام، تقول لها دوطخ برودوي دوطخ مارك، تقدر كاع ما تعرفهاش كاتيغوريكمون داكوغ. ولكن تمشي مثلا عند وحدين اللي عندهم الفلوس وداك الشيء كيعرفوا دوك لي مارك. الوغ لا ديستريبيسيون هنا نتكلموا فيت في حيت نقرب الوقت. فاصلا انا باقي عندي الوقت الى الانيماتور تا هو باقي عندي الوقت. الوغ لا ديستريبيسيون عندنا لي استراتيجي عندنا بليزيور استراتيجي دو ديستريبيسيون اللي هي اكسكلوزيف سيليكتيف ديستريبيسيون دو ماس. وبيان سور تقدر تكون شي حاجه اللي تلفها اللي نسيتها ولا. المهم عندنا لي استراتيجي ديستريبيسيون، عندنا في انا كنسميها لاركتيكتور دو ديستريبيسيون داكوغ. باغ اكزومبل في كنت كنمشي ندير ليتود مارشي باغ اكزومبل في كوت ديفوار ولا في اي بلاد باغ اكزومبل في لافريك دو الويست، كنت كنمشي اول حاجه خصني نمشي نشوفها سيرتو انا ديجا عندي برودوي، يعني خصني ندير اون كوميرسياليزاسيون. ولكن جو دو كومبروندر المارشي. بور كومبروندر المارشي خصني نعرف، يعني باش قبل ما نفيكسي لو بري ديالي خصني نعرف اشنو هي لا بوليتيك داكور دو ديستريبيسيون اللي كاينه تما في ديك البلاد. باغ اكزومبل كاينين بلاد اللي مثلا في المغرب مثلا عندنا ديستريبيسيون، عندنا ديستريبيتور، عندنا غروسيست،
عندنا بارفوا سيمي غروسيست، عندنا ديتايون، عند الكليون فينال ياك. كاينين باغ اكزومبل لقيت انا في شي بلدان كتلقى منه ديستريبيتور، يعني الديستريبيتور هو اللي كيامبورتي لا مارك ولا البرودوي، كيعطيها للغروسيست ياك. وبارفوا الغروسيست كيكون هو اون ميم طون ديتايون، كيكون بارفوا الديستريبيتور عنده حوانت، و بيرسون نو ريسبكت لا بوليتيك دو بري، حيت فين كتعطي عند ديستريبيتور خصك تعرف في ديك البلاد ديستريبيتور في داك البرودوي ديالك شحال كياخذ دو مارج باش كيعطيها للغروسيست، والغروسيست باش كيبيعها للديتايون شحال كياخذ دو مارج، والاخر شحال كيمارجي، باش تعرف. ماشي تجي انت تقول وراه نقيو كنبيعوها قدا اليكسبور باغ اكزومبل، باغ اكزومبل كنبيعوها فوق باغ اكزومبل ب 100 دولار، صافي كتخلي المارشي هو داك الديستريبيتور كيتحكم في لي بري. لا، كتشوف اكطويلمون في لانستون تي، داكور، ما بقاش ديك القضيه ديال صافي صيفط البرودوي، كتصيفط البرودوي وخاص تعرف بشحال هذاك اللي يدير لا مارج ديالو. حيت مثلا تصور واحد مثلا نتايا خصك ديما تلعب البري فينال ديالك على حساب ديما البوزيسيون ديالك. مثلا نتايا درت ان برودوي، مثلا نرجعوا ديما المثال ديال لاجي، مثلا خدمت على ان مارك وتمشات مزيان في المغرب، بغيت باغ اكزومبل تصيفطها لافريك ياك، بغيت تصيفطها لافريك، شفت انت الناس بلا داك البرودوي ديالك، الناس ما يقدروش يخلصوا باغ اكزومبل اكثر من 200 درهم ولا 300 درهم باغ اكزومبل ياك. ناخذوا 200 درهم، يعني الكليون فينال 200 درهم ياك. انت راك ما غاديش تبيعها ب 150 درهم، ماشي هكذا كتحسبها، راك كتمشي كتشوف الكروسيست شحال تما كياخذ. باغ اكزومبل مثلا الديستريبيتور كياخذ 10 دراهم، والكروس كياخذ 10 دراهم، والاخر كياخذ مثلا 30 درهم ديتايو. يعني كتشوف لي كو شحال لي مارج، لا مارج توتال، داكور، كتشوف لا مارج توتال باغ اكزومبل هي 50 درهم ياك، كتمشي كتنقصها 50 درهم، كتمشي كتنقصها من البري ديالك، من البري فينال الان يوزر. كتشوف الان يوزر كتنقص لي 50 درهم، كتقول فوالا انا كون نبيع له ب 150 درهم، هذا يدي 10 درهم، هذا يدي 10 درهم، هذا يدي 30 درهم، هي غادي يوصل 200 درهم. دونك صافي مزيان. مي انت الا خليت البرودوي ماشي بحال هكذا، شنو غادي يطرى لك؟ غادي تصيفط البرودوي، غتلقى باغ اكزومبل الكروسي يقول والله تندي فيه 20 درهم، والكروسي يقول لك هذا ما معرفش، هذا البرودوي تناخذ فيه 20 درهم، والديتايون يقول لك تناخذ فيه 70 درهم. كيلقى البرودوي كتلقى كيتباع غالي، ما يتمشالكش، حيت كنقول لك كلشي على لو بري ان يوزر اللي لا مارك البراند هي اللي كتفيكسي. سامسونج داك البري كتمشي تشري باغ اكزومبل من مرجان وكتشري من الاخر ولا اي برودوي، راه ماشي مرجان اللي كيفيكسي الثمن، مرجان عنده ولا اي شانل ديستريبيسيون، راه ماشي هو عنده لي مارج، كيقول لك انا كنربح قدا وقدا. ما كيجيش البرودوي على تيت ديال البرودوي، كيشوف هذا البرودوي ولا على تيت ديال الكليون، كيقول شوف هذا البرودوي، كيقول فوالا سا طون بيان، ناخذ فيه باغ اكزومبل هذا 30% ناخذ 20%. لا، كيقول لك مثلا لا كوزميتيك كناخذ فيها 4%، الالكترونيك كناخذ فيه 10%. يعني انت فيك كتعرف ضروري هذه المسائل ضروري. والصراحه انا بزاف ديال الناس بزاف ديال الناس صراحه، سيرتو الناس اللي حيت هادشي داخل الكوميرس انترناسيونال، وبزاف الصراحه، وحتى حنا المغاربه اون ني با سي انتيليجون في الكوميرس انترناسيونال. يعني بكل صراحه ما عندناش بوكو ديكسبيريونس. كاين الناس اللي هبطوا لافريك لتحت باغ اكزومبل وتعرسوا. غير كيما نقول لك بهذه القضيه، ان الواحد كيقول لك لا فري صافي غير صافي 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 صافي، كتلقى برودوي ولا كتلقى باغ برودوي ديالك كيتمشى بزاف. مثلا انت تبيع مثلا البري قلنا 200 درهم هو اللي غيتمشى، مثلا 200 درهم هو البري ان يوزر باغ اكزومبل، داكور. دونك انت شنو كيطرى لك الا مشيت نتايا باغ اكزومبل، الا مشيت نتايا ودرت شي يقولوا له، مشيت انت بعتها ب 100 درهم، قلت انايا قيمه ب 20 درهم، راه نبيعها ب 100 درهم، بعتها ب 100 درهم. الديستريبيتور قال لك هذه كتمشى لي مزيانه وندير فيها غير 10 دراهم، والاخر قال لك ندير في 5 دراهم، تبقى كتباع لك الان يوزر كتباع ب 120 درهم 140 درهم. والناس انت كتقول الثمن غادي يهبط، الناس يديو، الناس بارفوا ما يشريوش، حيت الا خدمت شي حاجه ودي شي حاجه قل من البري بسيكولوجيك، الناس ما ياخذوهاش، حيت الناس عندهم واحد العقليه، سيرتو دوك الناس اللي انت الا خدمت مع واحد يا داتا ماركتينغ دو نيش، انك انت فين غادي تخدم عليه، انت فيها تخدم بلوتو، فيها تخدم تبيع له داك البرودوي، راه الا شافو رخيص ما يديرش، حيت علاش عنده داك لو رابور بري كاليتي تري لي، يعني عارف ان البرودوي الا كان كيدير 100 درهم راه ما يدير له.
داكشي اللي كتقيل عليه في الديسكريبشن وداكشي راه ما عنده ما يدير سكيفي. اما فين تبيع له ب 500 درهم يشري عليك. سي سا دونك ديما الانيوزا. داكوغ دونك عندنا البروديكتور ديستريبيتور الغروسيست ديتايون كونسوماتور. دونك هادو المهم كاين الكانال كور كانال ديريكت. نتايا كتختار. انت كتشوف الا عندك ان برودوي د ماس كدوز بالديستريبيتور. بس عندك ان برودوي اللي كت اللي اللي بريميوم باغ اكزومبل برودوي بريميوم فو ميو كدوز بدي كانال ديريكت. سوا كدير كانال ديريكت كدير لافون ديريكت في لو سيت ديالك، سواء انك كدير كانال كورس كيف كدوز ديريكتومون غير الديتايون كيبيع الكونسوماتور. والديتايون يقدر يكون فهمت مول الحانوت، يقدر تكون بوتيك اللي تكون زوينه، يكون شوب اي كوميرس باغ اكزومبل. الوغ هنايا كنا هضرنا على المهم ماشي ندخل في هذا الديتاي هذا ديال هنايا. كنا كنحسبوا ان بو بري لاركتيكتور دو بري اللي كنا هضرنا عليها. لاركتيكتور دو بري اللي تري امبورطون. ما يمكنش انايا حيت فاصون انا تعلمته في التيرا، يعني ما جيتش هكذا وعرفتو. فهمت يعني. هاد الامور هادو خصك فريمون ترد لهم البال، سينون تي تكاسي لا غول. سواء انك الا كنت درت البراند ديالك ومشيت للانترناسيونال، سواء انك الا كنت نتايا خدمت ريسبونسابل ماركتينغ ولا خدمت ريسبونسابل كوميرسيال الاخر ديك لونتربريز ديالك وبغيتي تمشيو ليكسبو وداك الشيء. خصك فريمون تعرف هاد المسائل هذه، يعني تعرف لاركتيكتور ديستريبيسيون لاركتيكتور دو بري اللي تري امبورطون. هنايا لي كانوا ديستريبيسيون بيان شوازير سون كانال. هنايا قلنا الكانال ديستريبيتور غروسي سيمي ديتايمون ديال الكلاسيك. برايس ليفل كاد ان يوزر بلس 4 لا مارج لو لا مارج ما كايناش لا كونتيتي كذا. داكوغ دونك هنايا كتختار هنايا باغ اكزومبل هاي لا كونتيتي يس زعما. حتى لا كونتيتي الا كانت عندنا حتى كونتيتي صغيره ما يمكنش تمشي تعطي الديستريبيتور عنده 100 غروسيست غادي يعطيهم كاملين وطيح نتايا في طيح ما كاينش ما يبقاش البرودوي طيح في الروكتور. وبارفوا خصكم وانتم عارفين تكونوا قريتوها انه الروكتور بارفوا الكاس لو بيزنس. بالله. الوغ لي كات عاوتاني اللي قلنا هضرنا على البري، هضرنا على الاخر، هضرنا على هي لا ديستريبيسيون توجور. هنايا عندنا لي جي ام اس لي غون موين سيرفاس الماغازان سبيسياليزي لي ماركت بليس لا فون ديريكت ريتال افيلياسيون. فاصون ما غاديش نهضروا عليهم بالديتاي وكل وحده وفريمون لا استراتيجي ديستريبيسيون ديالها، لا استراتيجي باش تبيعها، لا استراتيجي كوميرسيال ديالها يعني سورتو لا فورس دو فونت. هنا لا بروموسيون كومونيكاسيون. دونك حنا قلنا انه اون شارت جرافيك تكون عندك اون شارت جرافيك كلير، سورتو انك تخدم على ناس اللي موالفين كيشوفوا شي حاجه دو لوكس. داكوغ دونك انت اش كدير؟ اسهل حاجه كتشوف دوك الناس اش كيشوفوا. باغ اكزومبل نتايا الناس اللي فوق 10000 درهم، الناس فوق 10000 درهم خمقات شي حاجه هاد الايامات. باغ اكزومبل عادي شي حاجه بريميوم كيشوفوا غير لي مارك الواعرين، كيشوفوا لوي فيتون، كيشوفوا كوتش، كيشوفوا هذا، كيشوفوا رولكس. دونك انت كتشوف هاد لي شوب هادو كيفاش مصاوبين. داكوغ سورتو سور انترنيت كتشوفهم. انت كدير ان ماغازان بلا ميم حيت كيديروا دي ايتود كبارين وكيخلصوا فيهم فلوس باش يلاه يحطوا داك الشوب. انت كتجي كتشوف لا شارت غرافيك كيفاش خدامين بدو كولور، كتخدم بدو كولور، خدام 3 كولور، خدم 3 كولور. ما تكثرش لي كولور بزاف. الاغلبيه دابا اللي انا شفت كيخدموا بدو كولور وكيكون واحد الكولور كيبقاو يلعبوا في لانتونسيتي ديالو. السيت ويب باكاجين لوغو بيان سور. ما يمكنش نتايا مثلا درت شارت جرافيك اختاريت كولور باغ اكزومبل مثلا زرق وصفر وبيض باغ اكزومبل لو كا ديال المرجان ولا ما يمكنش غادي تجي للسيت ديالك وتبقى ترونو بلي كيش يقولوا بالالوان. سمعت صافي خدام اللوغو عندك بدوك لي كولور. يعني كل شيء ميم لي كومونيكاسيون لي كومونيكاسيون اللي كاع لي كومونيكاسيون اللي كديرهم سواء في الاوفلاين سواء في الاونلاين. الاونلاين خصهم يكونوا تابعين لا ميم شارت جرافيك. راه بارفوا كنا كنديروا شي كوبوندينغ باغ اكزومبل كنا خدمنا عليه الصراحه في سورتو في لا كوت ديفوار.
كتخدم على ان كوبروندينغ، راه الكوبروندينغ راه عندك دو شارت غرافيك خصك تميلونجيهم وتحطهم في نفس البانو بوبليسيتير ولا في نفس لا كومونيكاسيون. دونك de toute façon هذا سوجي كبير في القضيه ديال الكوبراندينغ، يعني كتحاول ما امكن انه لي لوغو ما يكونوش كيكونوا بيض ولا كحل، يعني باش ما وكتكون ديما واحد لا مارك كتكون هي اللي طاغيه. باغ اكزومبل تشوف مرجان، مثلا مرجان دايره اشهار سامسونج، داكور، سامسونج الى راه كتبارتيسيبي كتخلص، ولكن مرجان كتقول لها ما كيحطوش لا شارت ديال سامسونج ويقولوا عادي نبيعوا في مرجان، لا. مثلا كتكون في مرجان كدير لا كومونيكاسيون كدير بلي كولور ديال مرجان، داكور، وسامسونج كيديروا اللوغو ديالهم بالابيض. هادي غير بون جاو كيتشابهوا شويه، زرق زرق كيتشابهوا. مي حتى باغ اكزومبل كزاومي ما يمكن ما كزاومي باغ اكزومبل لا شارت ديالها اورانج بيض، وبارفوا كي زيتيليز الكحل، يعني ما كيخرجوش على هاد لا شارت هادي. لو هادي كنا خدمت على هاد لا مارك انايا. كاع لي تروك ديال لا كومونيكاسيون، لي سيبور دو كومونيكاسيون حطهم بلا ميم شارت، ما يمكنش تبقى تخلط. مثلا انايا خدام على الخضر والابيض، داكور، والصفر، داكور. تا باغ اكزومبل لونسيتي، فوالا يعني عندنا هنايا. دونك فوالا هادو بحال هاد لي سيبور ولا كتخدمهم بنفس هادو كنا خدمناهم في كازا صراحه، هادو كنت خدمتهم في السنغال، اللي كنت هبطتها انايا لتحت للسنغال. داكور. دونك لي كات بروموسيون كومونيكاسيون، قلنا لا كومونيكاسيون بيان سور راه فيها الاوفلاين الاونلاين. الاوفلاين راه عندك عندك تو سكي ميدياتيك، عندك ستريت ماركتينغ، عندك لافيشاج بوبليك، عندك المهم بزاف. اونلاين راه عندك الفيسبوك ادز، عندك سميتو، عندك سكون ابل دابا الانباوند. كاين الانباوند والاوتباوند. الانباوند انك كتجيب الناس عندك لو ستور، داكور، عندك فيسبوك ادز، عندك جوجل شوب، عندك لي ناتيف اد. داكور. دونك تخدم على الالجيري، ما تقوليش تخدم في المغرب، باسكو المغرب ما كاينش اللي يخدم لك لي كونتيتي اللي بغيت. باغ اكزومبل عندك فلاشين وفي اش تيقولوا فلاشين وتركيا تقدر تخدم. حتى بالنسبه للكوسميتيك، لا، في المغرب الكوسميتيك صح الواحد كاع ما يقلبش ايور يخدم الكوسميتيك ديالو في المغرب. منا كيعاون فريمون، كيعاون التعاونيات، كيعاون الشركات تما، كيدير اقتصاد البلاد كيتحرك. سواء غادي يبيع تما، سواء غادي يبيع في دول الخليج، ولا غادي يبيع. شحال من واحد كيسولني على البيع في لوروب ولا في ميريكان، ولا كان جو بارطاج معاه هذه القضيه ديال نخدم ان برودوي تيغوار انترناسيونال. بيان سور السورسينغ، عندك علي بابا، عندك غادي شينا، عندك عاوتاني لي زاجون لي شيبينغ، كيتسموا ماشي شيبينغ اجنت، سورسينغ اجنت. اللي عندنا في السورسينغ تخدم سواء يعني في البراند كتخدم بلو دي ام ولا لو ام، اللي هي اوريجينال ديزاين مانيفاكتشر. هنايا كتكون اي مارك بلونش كيف فيه لوزين برودوي سيلون لو كاي تشارج كليو، يعني انت كتقول لوزين ودي فوالا خدم لي هذا البرودوي، انت كتعطيه الكاي تشارج، داكور. ولكن انت كتكون تو سكي سيرتيفيكا، تو سكي جوريديك، انت اللي كتحمل المسؤوليه، داكور. في هذا لو دي ام. لو ام اوريجينال ايكيبمنت مانيفاكتشر، ولا كتسمى البريفايت ليبل. نتايا لوزين ديجا عنده داكوغ، غير بلا مارك ديالك. حتى كنت كتدخل علي بابا باغ اكزومبل يعني سي با في علي بابا صراحه ما شفتش عندهم تو سكي لانجري، ما شفتش في تركيا. مي باغ اكزومبل ديال الكوسميتيك كتلقى كاع عنده كيقول لك اودي فوالا عندي لي سيرتيفيكا. مثلا عنده سيرتيفيكا اف دي اي باغ اكزومبل تدخل الميريكان، عنده لينيون اوروبيا، عنده ماشي حاجه، كتلقى عنده. اما لو ديام
اللي كتلقى تما دي لابوغاتوار ولا دي تعاونيات عندهم ديجا البرودوي ديال هنايا في جي ام بي ام اس دي اس اف دي اي. عندنا هنايا كنت تكلمت على لا نيغوسياسيون، يعني كيفاش لي نيغوسياسيون بون لي تكنيك دو نيغوسياسيون دخلهم سيغ انترنيت بور بيان نيغوسيي. شنو كيكونوا شويه حدي راسك منهم في دو فاسون. هاد لي نيغوسياسيون انايا فهمت ماشي لي الاي كوميرس مي نيغوسياسيون اون جينيرال. لا نيغوسياسيون سي لا نيغوسياسيون سكي في في كتنيغوسيي راه في كتنيغوسي ان برودوي، سواء غادي تبيعو عندك في ماغازان سواء غادي تبيعو في الشوب ديالك. هنا تكلمنا بويسونس لا شارت جرافيك، داكوغ. لا بسيكولوجي دو كولور هذه كنا المهم de toute façon ما غاديش نتحدثوا عليها.